What's going on my family? Welcome back to another video. اليوم غادي نهضروا على سيكولوجيات التشبح. فهذا أول خير قريت واحد المقال في مجلة Scientific American اللي كان بعنوان The Most Invasive Species of All. هذا المقال كان كيهضر على علاش الإنسان كان هو الأكثر هيمنة على كوكب الأزرق أو على الكرة الأرضية، وهذا الشيء كان لسببين جوج. أولا لأنه كان قادر أنه يصنع أسلحة ديال القذف متطورة. ثاني حاجة هو أن الإنسان قادر أنه يدير واحد التعاون مع أفراد غرباء وما كيعرفهمش أصلا. صحيح أنه دابا أغلبية الناس كيتعاونوا مع الأغلبية باش يسحقوا الأغلبية، ولكن هذا الشيء ما كانش قبل ملايين السنين، لأنه النزعة ديال أنه التعاون مع غريب كانت هي الشيء الرئيسي اللي خلى الإنسان يتربع على شجرات الحياة أو اللي يتربع على السلسلة الغذائية ديال الحياة. وهنا غيخلينا نطرح واحد السؤال اللي هو كيفاش إلا تحول الشعور من العمل مع الناس اللي كنعرفوهم يعني الأصدقاء ديالنا إلى غرباء، أو بمعنى أدق إلى هاد الناس اختفوا من حياتنا فجأة. هنا غادي يظهر واحد المصطلح جديد في علم النفس اللي كيتسمى غوستين أو لا التشبح، واللي كيتستعمل باش تتم الإشارة للناس اللي كيختفيو من حياتنا بطريقة مفاجئة بدون أي إنذار أو تنبيه. أنا ما نحتاجوش نشرحوا هذا التشبح أو الغوستين لأنه باين انطلاقا غير من الاسم ديالو، وغتكونوا نتوما شخصيا عايشتوا هذه الحالات، يعني اشخاص كانوا اصدقاء ديالكم فجاه كيختفيو بطريقه مفاجئه. دابا اجيو نعرفوا علاش كيختفيو الناس حقا من حياتنا. علاش؟ نهضروا على اول حاجه اللي هي عبور الخط، ماشي داك الخط الاحمر اللي كنسطرو كامل في حياتنا كنقولوا لا، عندك تفوت داك الخط الاحمر لا هادي لا هادي وفي الاخر كتمسح داك الخط من كثرة الناس كيدوزو من فوقو. التشبح ماشي بسبب عبور هذا الخط الاحمر، وانما بسبب عبور واحد الخط اخر اللي نقدروا نعتبروه ماشي خط بلون وانما خط مسافه. دابا جي نتخيلوها بطريقه اخرى مبسطه. تخيلوا ان كل انسان دايرين به ثلاثه دوائر. الدائره الاولى هي الابعد، هذه كتكون مخصصه للاصدقاء غير المقربين، مثلا دوك الاشخاص اللي كتلاقى معاهم السلام صباح الخير هادي صافي وسالينا. ونهضروا على الدائره الثانيه اللي مخصصه للصديق المقرب، يعني عشيره الدارجه، يعني الشخص اللي كتضحك معاه وتنشط معاه وتدوز معاه وقيتها وكذا. اما الدائره الثالثه راه هي دائره كنسميها بدائره محظوره، يعني الشخص الوحيد اللي يقدر يدوز ويدخل ليها فراه غيكون غير انت بوحدك. لذلك فالصديق ديالك المقرب فاش كيفوت داك الخط وكيدخل للمنطقه الثالثه فهنا كيتحول لشبح. علاش؟ لان ديك المنطقه في الاساس غير مهيئه لاستقبال اي شخص، فهو تلقائيا كيدوب وسط ديك المنطقه. يقدر يجيكم هادشي في شكل، ولكن راه هذه هي الحقيقه. لذلك حاولوا ما امكن انكم سواء نتوما سواء الاشخاص ولا الاصدقاء المقربين لكم ما تدخلوش وما تخليوهمش يفوتوا داك الخط او يدخلوا لديك المنطقه المحظوره اللي كنسميها. الور دابا نهضروا على السبب الثاني او لا العنوان الثاني من الاسباب اللي هو من الحب الى الكراهيه. فهنا غادي نعرفوا علاش داك مثلا داك الشخص اللي كيتحول لشبح كيصير بصفه غريبه عدو وكنكرهوه. فهنا ما نقدر نقول لكم الا انه بقدر ما انك كتبغي داك الشخص وعزيز عليك بزاف، راه ان فوا كيفوت ديك المنطقه وكيدخل لكم ديك المنطقه اللي تكون محظوره فهنا كيتحول شبح او كيدوب وكيختفي، وفي نفس الوقت داك الحب ديالو كيتحول اوتوماتيكمون لواحد الكره اللي كبير بزاف. وهنا نقدروا نستدلوا بواحد القوله ديال الصديق الرافعي اللي قال فيها الحب الحقيقي هو الذي يحمل في طياته شيئا من الكراهيه. فمثلا شخص ما او صديق ما تحول لشبح في لحظه وانت اصلا ما على بالكش، يعني ما مسوقش، وداك الاختفاء ديال داك الشخص ما اثرش فيك بهذه الطريقه الكبيره، فانا نقول لك راه العلاقه في الاصل كانت غير سطحيه وما كانش فيها واحد النوع ديال الحب والموده بينك وبين داك الصديق. الو كيفاش نلقاو حل لهذا المشكل؟ الحل كيكمن في انك دير واحد القلعه لراسك. هذه القلعه ما خص حتى واحد يدخلها، ماشي دير واحد القلعه اللي سوارتها عند جميع الناس، يعني اللي جاي يدخل ويخرج المبا. فهنا راه كتكون انت اصلا شخص ضعيف او انسان ضعيف، كتكون مهدد انك تفقد الاصدقاء ديالك وتفقد بزاف ديال الناس اللي قراب منك وما يعطيكش واحد القيمه اللي كبيره. وإلا بغيتي تعرف سر الاقوياء، يعني سر الشخص القوي او الانسان القوي، فراه كيكمن في قلاعهم. فراه القلعه اللي بناو لرؤوسهم كتكون قلعه بدون ابواب او بدون اقفال، لانهم في الاساس بناوها لرؤوسهم
بوحده. ولهذا فانه يستحيل للاشخاص سواء كانوا اصدقاء اقارب او عائله حتى باش انهم يقتربوا او لا يدخلوا لديك القلعه. فراه كاينين الناس اللي ما حملوش والديهم، علاش؟ لانهم حاولوا يدخلوا لديك المنطقه ويدخلوا لواحد البلاصه في ديك القلعه اللي هي اصلا محرمه، واللي غالبا غادي تهدد داك الشخص اللي كيدخل ليها بالتشبع ولا الابتعاد. راه هذا الشيء بالنسبه للعائله. اما بالنسبه للاصدقاء او للحبيب، فكر معايا، لا عائله وما رحمتهمش ديك المنطقه، اللي عليك الناس اخرين. فراه انا غنطلب منكم تحترموا المسافات بينك وبين الشخص الاخر، سواء يكون باك، امك، الصديق ديالك، خوك، اللي كان، يعني حتى الاقربين. احترموا المسافات بيناتكم، احترموا القلاع ديالهم، وحافظوا على الاماكن اللي تكون خاصه بكم داخل رؤوسكم، اللي ما يقدر حتى واحد يدخل ليها. اماكن اللي تقدر تشكل لك واحد الدعم، واحد الحافز، واحد الركيزه للشخصيه ديالك، معطرك الحياه في شتى فروعها. ربما هادشي كيبان لك بلي انه غادي يخليك تضطر انك تولي منعزل ولا منطوي على راسك، الا انه هادشي راه امر ايجابي ماشي سلبي. فالانطوائيه كيف ما كنشوفها انا فهي نقطه قوه وليست نقطه ضعف. الا بغيتوني نهضر على الانطوائيه فما عليكم غير تقولوا لي في الكومنتات تحت، خليو لي تعليق دابا نيت الا بغيتوني نهضر على بحال هذا الموضوع. هنا خليني نفكرك بكلمه واحد العملاق اللي هو دوستويفسكي، فاش هضر من الداخل ديال القلعه الحصينه او القلعه الشخصيه الحصينه ديالو، فاش قال: لم أتولاه بأحد وإنما تولهته بالمثل الأعلى الذي رأيته في أحلامي، فأنا أخلق في أحلامي روايات بأسرها. دوستويفسكي هنا تنزل على المثل الحقيقي أو لا أبطال الواقع وبدلهم بأبطال من أحلام ديالو، من القلعة الشخصية ديالو. هادشي علاش انت خاصك تصاوب القلعة الشخصية ديالك وتحصنها بما فيه الكفايه، وتحاول تصاوب واحد العالم الداخل اللي ما يقدر حتى واحد يدخل ليه، تحط فيها الافكار ديالك، تحط فيها المعتقدات ديالك ولا اي شيء انت كتامن به شخصيا، وحافظ على المسافه ديال الناس منك ومسافتك من الناس. فكيف ما قال درويش: من يقترب كثيرا فمصيره الاحتراق. وهنا علم النفس كيقول نفس الشيء، بانه اي شخص اقترب اكثر من اللازم فمصيره هو الاختفاء والتشبع. فهذا هو منظور سيكولوجية التشبع، وها كيفاش كيختفيو الناس من حياتنا بدون سابق انذار ولا اي تنبيه. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، اتمنى ان الفيديو كان عند حسن الظن ديالكم، فما تنساش تخلي لي لايك ودير بارطاج للفيديو الى عجبك. شنو هي المقوله اللي كنقولوا ديما؟ يلا نشوفوا واش تفكرتوها. 5 4 3 2 1. Fight for your dreams, work hard but smart. Ciao.